بسم الله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله. جايلكم فيديو جميل، وصفات جميلة وسهلة ولذيذة وتمشي مع المبتدئين والشطار اللي زينا. طبعا كلنا بصل فرمته في الكبة فرم حلو كده، مش ناعم أو ولا خشن. حطيت عليه فلفل اسود وحتة سمنة وحبة زيت، وحطيتهم على النار يتشوحوا، ونزلت عليهم بكبد وقوانص وجوانح وزور ولورا وحبهان. مرضتش اطول عليكم يعني. تمام. طبعا الحاجات دي ببقى غسلها كويس ونقعها نقعة حلوة عشان ما تبقاش فيها زفارة. اهو بالشكل الجميل اللي انتوا شايفينه ده. بهارات الحصى بتفرق. عندي جزر كده، حبة جزر حلوين فرمتهم، خدت نصهم وسبت نصهم في الكبة. كان برضو في فلفل قبليها الوان وكده، راح مع الجزر، مش مشكلة، مش هيخسر. قرن فلفل سبايسي لو حابة براحتك، اللي هي طريقة ليكي. قرن فلفل رومي تقطعيه برضو او تفرميه عادي، الوصفة مش هتقول لا. واغطي عليه كده واغطي عليها شوية يتشوحوا كده ويدبل الخضار، وبعد كده هروح حاطة عليهم كوبايتين مية. اهو شايفين البخار والجمال. انا يا جماعة اي حاجة فيها كبد وقوانص يعني بالدنيا وما فيها بالنسبة لي. اهو على خفيف كده بس عشان برضو اضمن سوا القوانص والجوانح والزور، هي حاجات فيها عظم وبتحتاج سوا. اغطي عليها شوية واغطي عليها تشرب بقى ميتها دي، تغلي فيها وتكتك فيها راحتها. اهو عندي بصلتين، وانا كنت فارمة بصل كتير، خدت حبة للجوانح وادي حبة عشان خاطر هعمل عصاج، بس عصاج بالفراخ زي ما شفتوا كده، صدور الفراخ. ودي بقية الجزر والفلفل الالوان الكوبي والاخضر والاحمر والاصفر زي ما انتوا شايفين كده وحامي. نزلت بيه على البصل، حبة الفلفل الاسود على البصل بيودوني في حتة تانية زي ما شفتوا كده. وهقلب حتة سمنة وحبة زيت، الامر سهل خالص. وفرمت طبعا الفراخ كويس اهو، حبة كاري وحبة كركم حبة بابريكا، اللي يا ترى ليكي توم باودر بصل باودر. اهو انا كاري وكركم اساسي بالنسبة لي، وبابريكا وفلفل اسود طبعا، مع اني كنت حاطة على البصل بس ده تاني للخضار مش هيقول لا. اهو وبفرم الفراخ زي ما قلت لكم مكان الخضار عشان تاخد لو في بقايا خضار في الكبة. اهو تحفة يا جماعة. عصاج الفراخ في حتة تانية، مكرونة بقى، جلاش، رقاق، اللي يا ترى ليكي، سمبوسك، مش هيقول لا. حتى العصاج ده ممكن اعمله واحطه توبنج فوق وش البيتزا، مش هيقول لا. اهو بفككها بقى وشوفوا الجمال، مش هتاخد وقت الفراخ اصلا في السوا، متاخدش وقت. ما هي بصوا والله العظيم يا جماعة، عارفين لو كده وعيش طازة وسندوتشات ياه، ولا لو عيش سوري وعملتيه ملفوف واديتيله صدمة على الطاسة كده من فوق، ولا على جريلا ولا في الفرن، لا لا حلو حلو والله. وما شاء الله يعني يعني مش عارفه اقول لكم ازاي بيكتر، لا بيبقى فيه بركه اهي. نرجع تاني للكبد والقوانص. شربت المية الجميلة الشوربة بتاعتها. وادي العصاك شغال برضو معايا عشان الفراخ تستوي وتشرب مع الخضار والتتبيلة والبهارات. في علبة سمنة كان فيها بقايا سمنة، فقلت بلاش ارميها، رحت حاطة المية بتاعتي ودفيتها شوية على النار حاجة خفيفة وسبتها تهدى، وحطيت معايا زي ما انتوا شايفين 4 معالق نشا. انا هعمل جلاش يا جماعة بالعصاج اللي انتوا شايفينه ده، بعمله ربة كده حلوة
لبن ونشا اهو، بصوا تحفة، بتخليه يورق ويبقى طري. طبعا فلفل اسود عشان اللبن، ممكن حبة جوز الطيب، وادي ملح برضو عشان الربة دي. بصوا الشيف بتاعي حبة بيكنج صودا دول عشان برضو ينفخ معايا ويبقى حلو. بصوا شيف وجماله، لونه اصلا تحفة، اللي هي كربوناتو مع النشا بيخلي الجلاش تحلفي انه رقيق اهو، او فطير يعني لا بيبقى تحفة. صوجي عادي بدهنه اهو زي ما انتوا شايفين، بدهن الصوج كله واخد نص اللفة احطها اهو، نصها اهي، واخدها احطها كلها، ما تخافيش، ما انا عاملة عندي تشريبة، فخلاص مش قلقانة ان انا ورقة ورقة اقعد ادهنها سمنة والزبدة وكلام من ده، لا خالص. وبنزل بالعصاج بتاعي زي ما انتوا شايفين كده، احط واكتر، كتري وبلاش تستخسري، دي حقيقة عشان الجلاش ما يبقاش فاضي. عندك جبن، عندك زيتون، عايزة تقطعي تاني فلفل يبقى ني كده، بيبقى ليه قرمشة حلوة براحتك اهو. وبقيت لفة الجلاش بحطها من فوق واقطع عادي خالص. تقطيعتك بقى مربعات، سمبوكسات، اللي يريحك. وبروح نازلة بقى بالتشريبة بتاعتي. واو يا جماعة، سمنتي بقى الحلوة لبني نشا، ما احطش بيض بقى خلاص، انا من ساعة ما اكتشفت النشا ده والبيكنج صودا اكتشاف بس. ودي الخلطة بتاعتي الجبارة اللي انا عملتها. هنزل عليها بايه بقى يا جماعة؟ رز، الله، رز مصري، الله. بصوا الجمال، تقولي لي كبسة بقى ولا ما كبساش؟ لا تحفة. وكاري وكركم، ما بحطش غير كده، وانا حاطه الفلفل الاسود في الاول مع البصلة عشان يبقى ايه، رز اصفر بالكبد والقوانص والخلطة الجزر والبصل. الله بجد يا جماعة، في حتة تانية والله العظيم، بياكلوه عندي مدمنين. انا يوم ما اعمل الاكلة دي يبقى بالنسبة لنا يعني عيد، اه والله. بس وبتعايري بقى ميتك السخنة عادي على قد رزك، انتي كده كده عندك الكبد والقوانص استويين خلاص. وابتدي تقليبة وتغطي، خلصت. يغلي على العالي وهو متعري، وتوطي وتغطي، خلاص رزك استوى، مغسول كويس وزي الفل. مقدورك بقى، عشان انا يا جماعة ما بعايرش، يعني انا ممكن اخد نص كيس الرز، اخد كيس الرز كله، فاهمين؟ ودي صينية جلاش تانية، اللي قطعت عليها الزيتون بقى. بص براحتك، اللي هي طريقة ليكي، تقطعي طماطم مكعبات من غير قلبها، فلفل زي ما قلتلك حامي، فلفل كوبي، اللي هي طريقة ليكي. بس وحطيت اهي بقيت لفة الجلاش فوق. مرضتش اوريكم بقى، ما انا زي ما عملت الصاج الاولاني اهي. بص غليت على العالي، قلبت عشان برضو ايه، ما يبقاش في حاجة متكتلة في حتة وحتة لا اهو. بص الجمال، هو خلاص. وهوطي بقى واغطي، وادي الجلاش دخل وخرج. بصوا يا جماعة بجد وهم، وطري ومورق وجميل. وادي الرز استوى، بصوا الجمال والالوان، القيمة الغذائية، لا بجد يستاهل التجربة. وادي الجلاش، بصوا بوريهولكوا من جوه ومن فوق، تحفة. أكلة خفيفة كده وسريعة، بتبسط الولاد، بروتين، جلاش ورز، يعني برضو حاجات حلوة. يا رب تكونوا بتستفادوا من وصفاتي، وتشرفوني بلايك كومنت حلو، واكون ضيفة خفيفة عليكم. شرفتوني يا جماعة.